في ظل عدم وجود لقاح فعال حتى الآن ضد فيروس كورونا، يتخذ العالم تدابيراً وإجراءات احترازية في كافة القطاعات والمجالات ومنها الرياضية. ففي قرار يستهدف حماية لاعبي كرة القدم والحكام والقائمين على اللعبة، قرر مجلس الاتحاد الدولي لكرة القدم والاتحاد الإنجليزي للعبة فرض عقوبات صارمة على اللاعبين الذين يتعمدوا السعال في وجوه منافسيهم أو الحكام. والعقوبات قد تصل إلى الطرد من الملعب، لكن القرار سيترك للحكم لاعتبار ما إذا كان السعال متعمداً من عدمه، إذ صنف المجلس السعال المتعمد في فئة استخدام لغة أو إيماءات مسيئة ومهينة وبذيئة. لذلك سيكون على الحكم إصدار حكم بشأن طبيعة التصرف. إذا كان من الواضح أنه غير متعمد فلن يتخذ الحكم أي إجراءات، ولا حتى إذا حدث السعال على مسافة بعيدة بين اللاعبين. وضربت جائحة كورونا قطاع الرياضة في كافة أنحاء العالم، حيث علقت أغلب الدوريات لفترة امتدت قرابة 3 أشهر، ثم استؤنف بعضها بلا جمهور. ومن المقرر أيضاً استئناف الدوري الأشهر في العالم حالياً، دوري أبطال أوروبا هذا الشهر، حيث سيلعب نصف النهائي والنهائي من مباراة واحدة على أرض محايدة.